تحياتي لكم جميعا، نتمنى تكونوا بخير على خير بصحة جيدة. اليوم غنشارك معكم هذا الطبق ديال القرنينه باللحم من الحقل حتى الطنجره حتى الطبسيل اللي شفتو. ان شاء الله هانتوما كتشوفوا هي هذه القرنينه اللي طيبنا هي من بعد ما تنقات وخلاص. هذه الفترة ديال الفول والجلبانه والقرنينه. المهم غنشارك معكم اطباق ديال البادية اللي كنديروا في البادية. ودابا خلاص غنشوفوا ابراهيم معنا في الحقل كنحيدوا القرنينه. شو تبارك الله قداش. انت شو تبارك الله على هاد القرنينه غزاله، هي جاية في وسط هاد الربيع. شفتوا الربيع كي داير، ولكن هذا راه او تبارك الله شو على القرنينه قداش تقول الخرشوف تبارك الله. يلا حيدها كاملة. ابراهيم حاضي هاد القرنينه للضياف، الا جا شي ضيف يقطعها له كيكرموا بها. دابا حنا نيت حنا للضياف ان شاء الله. الناس المدينة ما كنلقاو باش نهداو لهم، كنراعيوهم. النهار الاول النهار الثاني النهار الثالث كيزقادوا. اللي قال لا كيجيو عندنا في الوقيته، كيجيو عندنا في الوقيته كنغلبوا عليهم بالربيع مسعداتهم مسعداتهم. اما الدجاج كياكلوا الكبير ولادهم كيقتلوا الصغير. ايوا راك انت كريم، كتعطيهم الدجاج وتعطيهم الخضرة وتعطيهم الربيع. بواتهم كياكلوا الواجد والدراري كيخرجوا يلعبوا بالفلاس. نضيع القرنينه. حفر راسك. ها هو ابراهيم كيحفر على واحد الكنز، ها هو يجبدو كنز دواء وماكله ودواء. ها ابراهيم كيحيد واحد الكنز. شنو نقول لكم؟ وي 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 قربها لازم. لا هي تما ولكن حنا سيتي حيدها غير هاد البراني. شوف شوف تبارك الله، شو تبارك الله على راس. هذا السر، هذا السر. نعم غير هادي تخضر لك القميله والله. الا لا كنا غير حنا دابا الضياف. شوف شوف. تبارك الله. دابا حاضي هادي ما كاينش اللي يجي مع الدوار تبارك الله. راه هو شتوه ما كان يهز قادهم كوجي، ولكن كيدير لهم ال barrière كيخليهمش. تبارك الله شتي كي دايرة. اجيبوا البقرات لهنا جيبوهم. حنا كنراعيو فيها هادي، ما كنحضيو هادي، كنراعيو فيها حتى في الصيف. وتيلق وبركة ما تقي صافي. خلينا نعاود ثاني الغدا وبعد غدا. سوبير سوبير. انا غنبدا. اوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. 5 وخمس تبارك الله. شوف القرنين القرنينات بصح. الله يرحمه السي ابراهيم كي خرطهم هادو مجموعين. ها هي ربما راه غيفلت لي فيهم هذاك. شنو هو هذا؟ نكمل هذاك الشيء البراني كنحيدو انا كنقيه، ولكن لا فلت في الدار تحيدوه. ايوا هي ماشي مشكل. البراني كيكون بحال لي شوية. هادي راه ربطه. ها هذيك راه تبارك الله ديرنا 3 الريوسه واقيلا ولا شحال تما، 3 الريوس ولا 4 شحال. المهم هادي ولا تدير لك الفضيحة. هادي تبارك الله صافي بركة علينا ابراهيم. لا بغينا نجيو ناخذوها طرية. اييه ها لا ما تقد بها. ايوا كناكلو غير الطري الحمد لله. كنجيو للعروبيه راه كناكلو غير الطري، ما كاينش كاع شي حاجة. والبلدي والبلدي ابراهيم ما كيدير لا دواء لا حتى حاجة، حتى الزرع ديالو ما كيديرلوش الدواء، تيحرط شحال وكيحصد غير شوية. ماشي ابراهيم جاية الشتا. الشتا. ياك يلا. هذه هي اللي خصها تخلص عليها، كتشوفها ومنين دابا هادوك كيقلعوها من البلاصة الموسخه. شو بلاد البور كلشي هكا نقية. يلا اللي بغى القرنينه هو ابراهيم كيبيعها رخيصة. ابراهيم ما كيبيع لا قرنينه، كيبيع القرنينه. اللي بغى القرنينه ها هي عند ابراهيم. يجي مرحبا به. ها هي القرنينه. دور شتو هو هذاك الهيم تما جينا باش نجيبوا القرنينه ان شاء الله نطيبوها. الدنيا الله. شوف شوف شوف. الريح. ما كاين حد، ها غير حنا. الله. الهواء والريح. جينا للدار وغنقيو ان شاء الله هاد القرنينه. وفي الصراحة خصها العوين تعاونوا عليها باش ان شاء الله نحيدوا لها ديك السيور ديالها، هي لوستي كتحيدها وناديه. ايوا بقاو معايا حتى الاخير ان شاء الله، وما تنساوش ال like هي دابا الاشتراك. القرنينه اللي حيدنا حنا وابراهيم، بقينا نجيبوها واحد اللحيمه ونخضروها بها ان شاء الله. ايوا الجلبانه نقيناها والفول. وقت هادشي دابا وقت هادشي. ايوا حنا لقينا هاد القرنينه، راه عرفتي تماره اللي فيها ما سهلة شي، ماشي غير هاد شوية، راه عاوتاني نقينا اكثر. ناديه نقات النص، وهذا دابا تعاونوا عليه بجوج. ياك التنقية خصها تحيدي لها السيور وخصها تحيدي لها الشرا ديالها، هادو ها هما. الشرا ديالها والشوك ديالها وكلشي. تحيدي لها هاد الخيوط. ها هما فين هي الخيط؟ ها هو الخيط، ها الخيط، هاد الخيوط. شوف ها شو الخيوط اللي كيخصهم يتحيدوا. ايوا سيدي طيبيها بكلشي، حتى حاجة ما سهلة، مسمى حاله، حتى حاجة ما سهلة. حتى ما قلت الخبز. القرنينه رميناها من قبل، كنا قلينا اللحم ومرقناه، ودابا حنا لحنا معاه القرنينه ان شاء الله وغادي طيب. درنا غير القرنينه بوحدها. لا يصلي على محمد وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرام. مولاي صل على محمد وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرام. مولاي صل على محمد وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرام. الله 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 يا مولانا، الله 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 يا ربي خذ بيدي، الله الله يا ربي خذ بيدي. ها هو طيب. يا دار الجود، يا دار العناية، يا دار الشيخ أبو هنايا. يا دار الجود، يا دار العناية، يا دار الشيخ أبو هنايا. يا دار الجود، يا دار العناية، يا دار الشيخ أولاد هنايا. يا دار الجود، يا دار العناية، يا دار الشيخ أولاد هنايا. هو وهاب الله يا مولانا، وحد هو الله ربي فيك رجانا. يا دار الجود، يا دار العناية، يا دار الشيخ أولاد هنايا. من هما اثنين الله يا مولانا، أنا وهو ربي فيك رجانا.